سلام شيرات، كي راكم؟ راكم ملاح؟ راكم غاية؟ طلعوا لي ال live، وراكم؟ اولادي سعادتي، سلام، كي راكي؟ الحمد لله حبيبتي، وانتي؟ اطياف راحلة، سلام بوتيكتين، وعليكم السلام حبيبتي. كاش بدعيات؟ justement راه كاين جديد في البدعيات، على بها درت لكم ال live. طلعوا لي ال live باش تشوفوا كاع البدعيات. شوفوا اللي مدخلنا هذه المراكشيه، شوف شحال شابه. اولادي سعادتي، راه كاين جديد في البدعية، واه شوفوا كاين جديد في البدعية والبوركيني. دوك نوريكم ثاني البوركيني، دخل موديل جديد، والموديل اللي كان عندي عاود توفر ثاني les couleurs و les tailles. وفكروني ثاني نوريكم les vestes karakou اللي توفروا ثاني، توفروا نهار الخميس مع العشية. Bon شوفوا كاينه هاد البدعية مراكشيه، شوفوا جاية قصيرة، جاية midi، بزاف شابه، les couleurs تاعها كاع شابين يهبلوا. شوفوا كاين هاد la couleur، كاينه هادي ال bleu ciel، شوفوا كاينه هادي في ال noir، بزاف شابه. شوفوا تلبس تاع 3 XL اللي يكون عرض تاعها، وجاية خفيفة، شوفوا بزاف شابه. شوفوا هادي تاني في ال bleu ciel، normalement راهي فاتت هاد la couleur. Bon شوفوا تاني هادي في ال grenat شحال شابه تهبل، شوف la couleur تاعها بزاف شابه هادي في ال grenat. كاينه هادي في الغوش، كاين هذا الموديل كيما هكا، شوفوا. راكم سنة؟ لا دخلي normal، لا لا دخلي normal، انت غاديش ديرونجيني اصلا، مانيش مدورة la caméra، راني هكا. ها هذيك نورهان، لا هذيك normal اختي، هاي مولفات بن صافا الحمد لله. ها هاك الله يسلمك صحيتي. Bon شوفوا هذه راهي دايرة 65,000، هذه في القصيرة تاعها وطويلة. شوفوا طويلة هي c'est vrai ما دخلتش بزاف، وسما الصباح خدمت منها شوية، راه باقي لي فيها هادو زوج حبات برك. شوفوا الطويلة تاعها ثاني شابه، اللي يبغي يلبس الطويل. شوفوا الموطارد وكاينه ال jaune. Bon هذه راهي دايرة 65,000، 65,000، وهذه راهي دايرة 80. ça y est ما باقيش فيها بزاف، هذه راه باقي فيها هاد الحبات برك. وهذه تاع 65,000 طويلة والقصيره، يا درا ال prix تاعها بزاف شباب، 65,000 طويلة وفوق قصيرة، ما كاينش اللي دايرها لكم 65، كاع راهم يبيعوا فيها من 80 للفوق. شوفوا هاد الحبة شحال شابه ثاني، كاينه غير هاد الحبة. اش بغيت نوري لكم ثاني واحد الموديل في البدعية. شوفوا هاد البدعية، toujours كنتو تسقسون عليها، هادي اللي فيها هكا les boutons لهنايا، كانت كاملت لي، عاودت توفرت ثاني les couleurs تاعها، les tailles كاع متوفرين من ال XL حتى ال double XL. انا بازيت غير على les tailles الكبار. شوفوا كيما هادي double XL في الموف، شوفوا les couleurs تاعها كاع شابين، les couleurs تاعها كاع شابين. شوفوا هادي في الموطارد تاعها. Bon هادو les couleurs تاعها متعاودين. هادي البدعية تاع 120,000. وهادي ثاني الموديل اللي كان عندي من قبل، اللي جي هكا مبلع في العنق، ما فيه لا les boutons لا والو، جاي simple، ثاني جاي طويل بزاف شباب، ثاني 120,000. صح اش بغيت نوريكم ثاني، فكروني. ايه les burkinis، شوفوا هاد الموديل شحال شباب اللي جاي كيما هكا. بعد نطلع لكم les photos تاعه ملبس. شوفوا جاي هكا بيه بال bonnet تاعو. هذا كاين هذا الموديل، صح راه كاين deux modèles هنايا، راه فيهم كاع les tailles M L XL و double XL. شوفوا هاد la couleur تاني شحال شابه في ال bleu nuit. صح شوفوا هادي بزاف شابه هاد la couleur، شوفوا صح هادي، شوفوا هادي، شوفوا هادي تاني ال couleur تاعها كاع شابين. شوفوا وكاين هادي في ال simple اللي خدمتها من قبل ثاني، راه فيه les couleurs وفيه les tailles. شوفوا كاين هكا صح هادي ال croisé هذاك وهكا كاين هذا، les couleurs هادو متعاودين. شوفوا هذه la couleur واحدة اخرى ثاني. وهاد الحبة البنات هذه راهي solde، هذه راهي 140 mille. هاد الحبة برك اللي جاية في ال marron، جاية هكا à fleurs، هذه 140 mille وهادو 170 الف. ال prix تاعهم قاعد غير هو هو. ثاني نوريكم. Ça y est، كملتي؟ لا. ماكش مقلقه؟ اي ça y est، شوفي براحتك. bon، شوفوا نوريكم ثاني les vestes karakou البنات. شوفوا هذا الموديل عاود توفر، ها هو دخلت في ال bleu، في ال bleu هكا، في ال bleu roi، ال noir تاعها، وراهي عندي الموف تاعها، راهي وينه. شوفوا شحال شابه. هادو trois couleurs راهم كاينين في هاد la veste. وكاينه ثاني هادي تاع 250 mille، حبه في ال rouge. ça y est، هادو هما les couleurs اللي راهم متوفرين. وكاين تاني هادوك راهم مينا تاع 220 mille، كاين هادوك les modèles من تما تاع 250 mille. هادو اللي راهم متوفرين في les vestes karakou. شو تاني؟ صحة، شوفوا les liquettes لهنا اللي وريتهم لكم نهار الخميس، وكاين واحد les modèles ما وريتهم لكمش. راهم بزاف بزاف تاع les liquettes. bon، كي تجو تختاروا منا كيما قلت لكم داك النهار، 75,000 زوج ب150 mille، و les jupes دايرين 90,000 زوج ب170,000. ça y est، اما دي تاني راني حاطتهم لكم لهنايا، وكاين des modèles راني معلقتهم تما. هادي في les jupes. تاني bon، les liquettes لهنايا تاع 150 راهم كاينين. هذاك l'ensemble تاع ال bustier باش بالبوكسور تاعه راه مازال كاين تاني. pyjama short، les ensembles لهنايا كاينين متوفرين كاع. لانجري تاع نتا، شوفوا عاود كما جبنا لكم تاني هذا الموديل، كاين تاني هذا ال modèle. Bon، les modèles عاود جبت لكم كاع les tailles راهم متوفرين، سما من ال M حتى ال 4 XL، 5 XL، كاع راهم متوفرين. Des pyjamas تاع 120 mille هاملي بزاف شابين. شوفوا متوفرين تاني كاع les couleurs وكاع les tailles. تاع 85 تاني كيما هكا، كاع les couleurs كاع les tailles، 60 mille داير هذاك، كاع les couleurs وكاع les tailles. كاين تاني كيما هكا pantacourt، شوفوا شحال شابه تاني، تاع الترك، صناعة تركيه، بزاف شابه، tissu تاعهم شباب. كاين شورت كيما هاك، كاين هادو les robes كيما هكا تاع la boîte 95، كاين هادو تاع 75. Bon، هنايا تاني لانجري راه كاين deux pièces كيما هكا، des pyjamas الفوقا تاع 140، 150، 3 pièces هادوك. لهنا في السلة toujours les robes H&M، les shorts تاع 20 mille، تاع 40 mille راهم مخلطين لهنايا، تاع الاولاد، تاع بحر. كاين شحال من موديل. لهنايا بدعية تاع 80 mille راهم تاني كاينين، راهم solde. Les robes تاع البنات الصغار كيما هكا، شوفوا مالي تاع 80، بزاف شابين كيما وريتهم لكم داك النهار، même راني طلعتهم لكم في la page. Les bustiers لهنايا كاين تاع 30، تاع 35 mille، كاين تاع 20 mille، كاين تاع 15 mille، راني كاع مخلطتهم لهنا في السله. Des maillots تاع البنات، شوفوا شحال شابين تاني، حاجة شابه. شوفوا la qualité تاعهم بزاف شابه. شوفوا كاين هادو اللي راهم باقيين لي. Les capes كيما هكا تاني راهم كاينين، شوفوا تاع البنات، كاين تاع الولاد تاني كيما هكا، كاينين هكا بزاف شابين، 60 mille. Les serviettes تما راهم les serviettes de plage هادوك تاع 55 mille راهم كاينين تاني. تونسية كاينه. هذا الكارطون راه باقي لي فيه زوج حبات. هذا تاع 320 mille تاني راه كاين. منا بدعيات، كاين هاد الهندية راهي دايرة 200 mille، كاين هادي 85 فيها طويلة والقصيره. Les sabots لهنايا، شوفوا هادو les sabots دايرين 150 mille. ومنا بدعيات كاع راهم كاينين مخلطين كما وريتهم لكم قبل. شوفوا هذه 95 بزاف شابه، شوفوا كي جاية من تحتها. كاين تاني هاد البيجامه تاع البنات، شوفوا شحال شابه، دايرة 45 mille. هذه تاع 75، كاين هذه تاع 120 mille l'importation، حاجة شابه، qualité تاعها بزاف شابه، غسلي وعاودي، ما يحول ما يزول ما يشرب، تخافيش كاع منه. فيه les couleurs وفيه les tailles كيما هادو كاع راهم XL، كاين ال M وكاين ال L. هنايا ثاني des modèles هنايا راهم متنوعين. شوفوا وما طولش عليكم، خليكم على خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، وبارطاجوا لي هذا ال live شيرات. سلام.